السلام عليكم. ان شاء الله في هذا الفيديو فغادي نديرو ليمينو اناليز بزاف الناس طلبوني عليها وحشمت نظرا لضيق الوقت. المهم غنديروها. اخر فيديو سالينا في ليمينو اللي درناه قبل فهو سيستم دو كومبليمون درتو 3 دي وشرحتو سي تري بيان. غنديرو دابا ليمينو اناليز اللي فيها دي تكنيك ديال ليمينولوجي. المهم كاين دوزاج دي زونتيكور باغ موديفيكاسيون فيزيك دو لونتيجين. المهم في هاد لوتي تكنيك غادي نشوفو جوج لي فيديو. كاين عندي لي رياكسيون ديال لاغليتيناسيون او تفاعل الطرس بالعربيه والتصابغ. كاينه رياكسيون دو بريسيبيتاسيون اللي فيها جوج، كاينه او ميليو ليكيد اي او ميليو جيليفيي سيتادير نديرو جيلوز. المهم غنشوفو في هذا الفيديو تفاعل الطرس اللي هو لا رياكسيون داغليتيناسيون. سي تري بيان كوم ديفينيسيون كما تنشوفو ديما. فلاغليتيناسيون اي لاغريغاسيون تجميع لاغريغاسيون تجمع مع بعضياتها، سيتادير لا ريونيون اون اما. هي اون اما تتكون يعني داكشي مكتل بحال شي كتله اون اما. المهم دو بارتيكول سيبور دان انتيجين سو لاكسيون دونتيكور سبيسيفيك. الجمله ما عرفتك ما خشيتي فيها والو. اشنا هما دوك لي بارتيكول سيبور اللي سطرت عليهم تما؟ هما لي اريثروسيت او لي جيرم لو بارتيكول دو لا تيست دي بكتيري دي ممبران ديالهم. المهم يعني هذيك البكتيري فالممبران ديالها فيها واحد لونتيجين، دونك هذيك البكتيري فراه سيبور، سي اون بارتيكول سيبور. سي تري بيان تكونوا فهمتوا. المهم هاد لي بارتيكول تيكونوا بورتون لونتيجين يعني فيهم لونتيجين، تخلطوهم مع دي زونتيكور باش يلصقوا مع بعضياتهم وتيقادوا لينا واحد سميتو واحد لاما تنسميوها اغلوميرا ولا اغلوتينا، تتكون فيزيبل اليوني في اليوتيوب ديالنا بحال هاد الشكل. هكا هي تتكون في الحقيقه، ولكن في اليوتيوب تتكون على شكل كتله الدم بحال مكبده في واحد اليوتيوب. المهم في البلازما في بزاف الحوايج. المهم دابا نشوفوها ابخي ان شاء الله. هذا بطبيعه الحال سي ان اونتيكور، هو عندي هنايا. هذا سي ان اونتيكور لاصق ليا مع لي غلوبول روج انا درتهم، سون دي غلوبول روج هادو اريثروسيت. المهم فوقهم كاين لونتيجين اللي هو مثلث، داير على شكل مثلث. هذاك هو لونتيجين اللي تيكون فوق الكريات الحمراء. غيلصقوا فيه هاد لي زي جي جي، هاد لي زي جي ا سون ديمير. المهم اونتيكور شفنا لي تيب ديالهم، سير شوفوه شوفوه مزيان وبطبيعه الحال تفهم انا الفيديو ديالي تفهم كلشي. المهم انتيجين بارتيكولير بطبيعه الحال داك لونتيجين اللي فوق هاد الكريه الحمراء ماشي اي انتيكور غيلصق فيه، خص يكون انتيكور تعرفوا كاينه ديك لا كومباتيبيليتي شفنا هادشي. المهم ندوزو كما تشوفوا معايا. باردون لي تيب ديال لاغنيتيونيسيون كاينين بزاف، كاينه اكتيف وكاينه باسيف. لاكتيف فيها جوج، كاينه فيها كيفاش ديريكت او لانديريكت او ارتيفيسيال، سميتها انديريكت ارتيفيسيال. المهم غنشوفوا الفرق بيناتهم ولا شي يليقوا. عندنا عام سيدي نبداو باللاغنيتيونيسيون اكتيف. بطبيعه الحال ديريكت اكتيف فيها ديريكت و انديريكت. نبداو بالديريكت. ديريكت نعم سيدي تيخصني اش ولا كيفاش تطرا réalisé entre un anticorps agglutinant يعني anticorps تيجي l'agglutination et un antigène particulier. هادو خصكم تعقلوا عليهم بحال دوما المقادير. فيزيبل اليوني. بعد هاد الفيديو اللي غندير ديال هاد لا تكنيك فهو راه كلشي فيزيبل اليوني، دابا نشوفو بعينيك. المهم تيكون عندك واحد لونتيكور اغلوتينون سي تري بيان كما تعرفوا بانتاميريك، دونك سو سون دي زي جي ام. هادو راه دي زي جي ام هادو اللي عند هاد لونتيكور هاد لو تيب تيلصق ليه مع واحد لونتيجين بارتيكولير. لونتيجين ماشي هو داكشي داك بالحمر، داكشي اللي فوق الكره الحمراء هادوك هما لي زونتيجين. راه نقولها باش تعقلوا على هادشي بالحمر، ماشي لونتيجين الكريه حمراء، هادشي اللي فوقها مثلثات بالكحل فهما الكريات الحمراء. سي تري بيان كما نشوفوا معايا تيلصقوا وتيقادوا ليا هاد اللعيبه هادي. باردون تيقادوا لي هاد اللعيبه هادي كامله. هادي تسمى اغلوميرا ولا غليتينا. سي اون رياكسيون داغليتيناسيون كتلقاوها. هذا لو تيب الاول ديريكت تنديرو انتيكور اغليتينون انتيجين بارتيكولير. عكس لانديريكت اش تنديرو؟ لانديريكت تنديرو مقادير اخرين. كاين عندي رياليزي انتر ان انتيكور نون اغليتينون تيتبت ليه لونتيكور تيولي نون اغليتينون، تيبقى لونتيجين بارتيكولير وتنزيد واحد الحاجه تتسمى لارتيفيس، يعني مكتوبه تما بالزرق
ومسطر عليها. شنو هاد لاختيفيس؟ دابا نشوفوها حتى تكون فيزيبل انوني. المهم عندي لونتيجين ديالي نو اغليتينو، لونتيكور باردون، نو انتيكور نو اغليتينو كما تشوفوا معايا. بلوس، علاش بلوس؟ تيلصق ليا مع اس ا بي كما تشوفوا معايا. سون دي ا بي سيروم البومين بوفين، سون دي بروتين ديال البومين، المهم ديال البوفين، سيروم دو بوفين، بلوس ان انتيجين بارتيكولير مزيان هو اللي تيسمع داك اس ا بي، داك البروتين اللي تيسمح لي هاد لونتيكور على سميتو، على لي زيماسي ديالي، بحال اللي تيساعدوهم. قلت لي التجربه ديالي وتلقى واحد الجليتونا ولا اون رياكسيون داغليتيناسيون تلقاها. سي تري بيان، تكونوا فهمتوها ساهله. دابا ندوزو للاخرى اللي هي باسيف، هادي مختلفه عليهم مزيان، طرد معايا البال. الباسيف المقادير ديالها فراه باينين، مي خصكم ما تخلطوهمش مع اخرين. تنديرو ان انتيكور اي ان انتيجين نورمالمون سولوبل في واحد لو تيوب سولوبل دايبين، mais rendu particulier من بعد تيوليو particulière par fixation sur un support. ما تفهموش الهضره حتى تشوفوا الشيما. عندي نعم سيدي في الشيما ديالي هنايا لي زونتيجين، او هنايا عندي السيبور. هذاك السيبور يا اما تيكون جلوبول روج ولا تيكون لاتكس. لاتكس تلقاوه في دوك الليغات مكتوبه لاتكس. المهم دابا نحط لكم التصاور باش تشوفوا بحالاش. تيلصقو فوقو اس لي زونتيجين، ما لصقو فوقو، نختارو حنا نعتبرو كرة حمراء، لصقو فوقها دي زونتيجين اللي بداك بزرق ما بينش بزاف مزيان، المهم خفيف. عاد من بعد ملي تيلصقو عاد تنجيب لونتيكور اغلوتينون، سي ان بنتامير جي ام، او تلقى لاغلوتيناسيون ديالي. دونك في هذا الباسيف تيخصني ديما ان سيبور، يمكن يكون لاتكس ولا جلوبول روج، المهم خاصة لاتكس تخدمو بلاتكس. سي تري بيان، لا تكونوا فهمتوها. دابا غادي ندوزو لواحد الحاجه اللي اغلبيه ما تفهمهاش مزيان، ما عرفتش علاش هي ساهله. هادو لي جروب سونغان ديالي، عندي دي جروب سونغان دو تيب 1 تيب 2 3 4، يعني ا او بي ا بي. سوقيش انا في بليس ولا موان سميتو، نهضر عامه هاد الجدول. المهم عندي دي زونتيكور انتي بي اي انتي ا اي انتي ا اي بي، يعني بجوجهم ا بي باغ اكزومبل كيما مكتوب. انا سيدي واحد السيد عندي عنده مثلا، انا عندي ولا نتايا نضرب بصفه انت عندك الجروب سونغا ديالك هو ا. الا شدينا الدم ديالك ودرنا وحطينا في واحد اليوتيوب ودرنا وزدنا في داك اليوتيوب دي زونتيكور انتي بي، فراه ما غطراش لا غلوتيناسيون. ولكن الا درنا انتي ا اي انتي ا اي بي غطرا لا غلوتيناسيون كما شفنا هنا. انا طرات اغلوتيناسيون، انا طرات اغلوتيناسيون. علاش؟ حيت هاد الباسيون هذا عنده ا، عنده جروب سونغا ديالو ا. ايوا انت درتي لي انتي ا يعني الضد ديال ا، دي زونتيكور بيهاجموا ليه ديك ا ديالو. علاش نقولوا الدم ديالك انت دو تيب ا؟ حتى الكريات الحمراء ديالك، الكريات الحمراء فوقها واحد لونتيجين، هذاك لونتيجين اللي فوق هذاك الراس فهو اللي تيحدد واش ا ولا سميتو. الا كان ا ودرنا ضد ديال ا، حطينا دي زونتيكور ضد ديال ا، فراه بطبيعه الحال غيتهاجموا، غطرنا واحد لاغليتيناسيون حتى تفاعل كما شفنا هنا ا وفي ا بي، حيت كاينه ا بما يطرى لها، ولكن ا غادي يتعرضوا للاطاك بهذاك لونتيكور. هي في الجسم ديالنا حنايا كانسان، فاش انت تيكون الجروب ديالك ا، الدم ديالك ا، الجسم ديالك ما تينتجش دوك لي زونتيكور ا اللي ضد ا باش ما يهاجمهمش. دونك انديبوندون، تيكون انديبوندون، ما تخلقوش معاك في السيستم ديالك، داكشي ديتيرميني جينيتيكمون. ولكن الا كان مثلا الدم ديالك بي، فما غاديش يتخلقوا لك لي زونتيكور ديال انتي بي اللي عندك في الدم، ما يكونوش. الا كانوا تتكون عندي دي مالادي، تيكونوا دي مالادي هادو، ما ندخلوا في دوك لي باثولوجي راه هضره اخرى. المهم تنكونوا فهمتوا هادشي راه ساهل. طيب الحل الجروب سونغ اللي عندهم او، هذوك عندهم او بعدا ما تيكون، واخا درتي ليه بي ا ولا ا بي ما طرا ليه والو، ما طراش اغلوتيناسيون. بالنسبه للبي تطرا في بي وتطرا في ا بي، وبالنسبه للجروب سونغ ا بي اللي عندهم ا بي بجوج، فراه تيطرا ليهم الاغلوتيناسيون في كلشي اللي درتي ليه تيتعرض للهجوم. سي تري بيان، نتمنى تكونوا فهمتوا هذه القضيه. علاش او ما تطراش حتى سميتو؟ حيت هاد او هادي الجروب عنده سونغان او، فما عندهاش دي زونتيجين، تيكونوا عندهم الكرات الحمراء الفوق، ما عندهم حتى دي زونتيجين.
ما عندهمش الراس ديالهم، دونك ما كاين حتى اونتي كور ديالهم. دونك سي تري بيان. دونك خصك ترد معايا البال انك انت عندك الجروب ديالك ديال الدم ديالك فغادي تنتج لينا نعم سيدي دي زونتي كور ضد ديالاش، ضد ديال بي. ولا كان عندك لو سميتو الدم ديالك دو تيب او فغتنتج لينا اونتي اي اونتي بي. الا كان عندك بي غتنتج لنا اونتي اي. الا كان عندك ا بي فرا ما نتج والو، ما حتى اونتي كور ما تقدهم، لانك ما يمكنش تهاجم ا او بي ديالك. راه قلنا ما كاينش لونتيجين ديالها دونك ما كاين لاش تنتج اونتي كور. سي تري نتمنى تكونوا فهمتوا هذا الشيء. معلومات سهله يقلبوا عليها وتفهموها ان شاء الله. في الفيديو الماجي ان شاء الله نديرو بريسيبيتاسيون. الى اللقاء.